دابا انت غتجي تعطينا الراي، انت تكوني قدوة لينا ونهزو بالراي ديالك ونهزو. ياك انت كناخذوش برايها، ما كناخذوش بالاستشاره ديالها نهائيا، لان قراراتك وكلشي ديالك zéro zéro zéro. ورينا شنو درتي في حياتك هكا يخلينا اننا ناخذو بقراراتك. تمشي تسافري لشي مدينة انت وراجلك عاد خرج من الحبس، لا لا اللصقه فين مسافرين. انت هي سبب المشاكل في حياتنا. كل حاجة وعندها وقتها. راه مرا مع راجلها صافي ميكو، سافروا ميكو، دا كل واحد يعطيه وقته، ماشي تطليوه طول الوقت ديالنا ماشي ديالكم. السيف غتقابلني انا، انت عندك حياتك سيري طليها. دخلت لك شي نهار كنشوف الغلط، ها كنشوف فيك غادية في الغلط، كنتفرج مع راساتي، ما بقيتش كندخل. ما تستاهليش والله ما تستاهلي. اوك عباد الله، نايضاكم ميشي، وراه قلت لكم نايضاكم ميشي، يا قلتها لكم، يا قلت لكم البارح راه نايضاكم ميشي في دار بوكريشه. ها اللي قلنا، ها اللي قلنا، ها اللي قلنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، واهلا وسهلا بكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم، يا الف مرحبا. كيف درتوا؟ لاباس عليكم؟ لهلا يخطيكم عليا يا ربي. المهم ندخلوا في صلب الموضوع. راكم شفتوا المقدمة، يعني غنية عن التعريف، المقدمة تعبر عن نفسها. السريعة تجيب الداسره اللي البارح شدات زنوبه وقلت تكلاشيها وتتقول لها ايوا راني شفتك كتقلبي في الارض، ويعني بحال بغات تقول بان امك ما مربياكش، ولو ان هذيك عديمه التربية هذيك الداسره. اما زنوبه راه مازال صغيرة مسكينه ما عارفه والو، هي فعلا امها ما كتديهاش فيها وما فاقد الشيء لا يعطيه. واش هذيك سريعة؟ عمرنا شفنا امها، عمرنا شفنا والديها، عمرنا شفنا تصيلتها، عمرنا واش عارفين كاع واش عندها والديها ولا ما عندهاش، ما عارفينش حنايا. donc تقدر تكون هي ما تلقات والو، ما كتعطي لبنتها والو. هذاك موضوع واحد اخر خصنا نطرقوا له شي نهار بوحديتو. نرجعوا للموضوع ديالنا ونبقاو غير في دار بوكريشه. حنا كنشوفوا كان السبوع اليوم ونعم سيدي والحركات والتكاشط، واش منك يا مكياج، واش منك يا صباط طالو، واش منك يا شطحة بالآلة، ومع من؟ مع السي بابا. ويتك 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 على الشطح مع بابا. كتكلاشي مرت باها اللي هي الضره ديالها. مهم نتوما عارفين وانا عارفه. واليوم كتفقسها بالشطحه مع باباها. وراه كانت ما بغاش تمشي السريعة، راه فاش كانوا كيبينوا الفيديو قالت له ما نمشيش، وا ما نقدرش نطلع ديك الطلعة وما نقدرش ندير وما نقدرش وركابيه وتيحرقوني وا لا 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 لا، ما بها لا طلعه لا جوج. علاه هي كانت كل ثلاث كتضرب ديك الطرقان باش تمشي لسويسرا تزور بوكريشه، ودابا غادي يوصلها يعني المركوب حتى لحدا الدار ديال لوستا. ما يمكنش ما تمشيش غير على ود الطلعة. اي طلعه راه كنطلعوها، راه المدن كلهم المدن قدام فيهم الطلعات وفيهم الهبطات، surtout فاس فيه دوك الطليعات وفيه الهبيطات، c'est normal. المهم باش ما تلاقاش مع الدسره، surtout انها شافت ال clash اللي دارت لها البارح وما نساتهاش فيها. فالمهم نايضه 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 بصح، هذيك تتجر وهذيك تتجر. عمركم شفتوها اخوتي؟ واش عمركم شفتوا البنت ضرتها مرات باها؟ وراه هادشي انا اول مرة كنشوفو، انا اول مرة كنشوفو البنت ضرتها مرات، كانت امها سمحت لها فيه، قالت لها الله يربح هاكي، ها انتي ها هو ها فاسها حوانتو. mais تزوج دابا الضره ديال ما اللي هي مرت باها ولا الضره ديالها. حلل وناقش، حلوا هاد المسالة هادي. لاش مرت باها الضره ديالها؟ لاش دايما هازاه معاها؟ علاش حيت اختها جالسة مع مرت باها تعادت مع اختها؟ خصنا نعرفوا. وطيطيم. مازال ما شفناش التصوير ديالها اللي صورات في السبوع. واش كان طيطيم في السبوع؟ ما عرفتش، ما بانتش طيطيم، ما بانتش. ولكن هذاك الفيديو اللي شفنا راه ديال الداس، راه يعني ما يمكنش تصور اختها معاها. دابا غادي يوليو عديان، قالك صاحبك في الحرفة عدوك، غادي يوليو عديان دابا هذوك الخواتات. ومازال يحييكم الله اخوتي، وغادي يبقى الكلاشات. سالينا من نعيمه وبناتها، غادي تجي الداسره هي واختها، غيبقاو يتردوا في الفيديوهات، يا اللي بيك ويا اللي عليك، والله تنفضحك والله تندير لك. والاخرى تقول لها يا ام خنونه، والاخرى تقول لها يا المعفونه، والاخرى تقول لها ضفارك طوال، والاخرى تقول لها تا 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 تا. والمهم وبوكريشه غيدير l'arbitrage بيناتهم، ومرة مرة يخرج يقول لهم ما ديروش وما تفعلوش وما تتركوش، وغادي يمشيو بهاد المواويل بحال هكذا حتى عاوتاني يشوف يبان شي buzz جديد ولا شي لعيبة هكا ولا سميتو. المهم هذا هو المحتوى باش غيطلعوا القنوات ديالهم. مع الاسف الشديد ان حنايا واحد الاكتضاد على الشوهه كيتبعوها الناس بزاف بزاف بزاف. مع الاسف الشديد، كنقول مع الاسف الشديد، كان خص يكون العكس. كون كان هاد الناس هادو يعني دار لهم واحد القطيعة المتتبع، ولو غير واحد الاسبوع ولا شهر ولا جوج اسابيع، والله تيرجعوا تيصدموا على البيضة وما يهرسوهاش. اما هما فيما داروا شي شوهه كيكثروا لهم المشاهدات، اكيد غادي يوليو يقلبوا على الشوهات. دابا هما راه كيديروا، راه في الليل كيديروا اجتماعات، راه كيبقاو يقلبوا على الشوهه، راه كل واحد كيعطي الراي ديالو. كيقول طيطيم تتقول لهم شنو رايكم ندير راسي سخفت، الاخر عاوتاني كيقول لها شنو رايك ندير راسي درت فيك، والاخرى كتقول له عاوتاني شنو رايك ندير راسنا غادي نطلقوا ونديروا تا تا تا. راه هادشي مدروس، راه ماشي غير صدفة كيجي هادشي اللي كنشوفو دابا، راه مدروس. شي نهار فاش مشى قطع الشجر وزيد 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 وبزاف، شحال قدني ما نذكر لكم، كلهم مدروس، خطه مدروسة اللي خالقي ال buzz، اللي خالقي ال buzz. غادي نرجع للداسره والمرت باها اللي هي الضره ديالها من طبيعة الحال ما غاديش دوزها لها، لان هي بحال قلتو شوفوا سبحان الله. دابا كانت السريعة كتقول لسعاد غنضربك بكرشك، كانت كتقولها لها، كتقول لها غنضربك بكرشك، وكانت كتعايرها وبناتها جالسين حداها. حيانا ملحي وبقينا حيين حتى ولاو ولاد سعاد كيضربوا السريعة بكرشها. اخوتي البارح قبطات زنوبه قدامها، في عود ما تفرح بيها وتقول لها خيتي توحشتك حبيبه، وشي نهار غادي نخرجك معايا ونساريك و و و وهادي، وتفرح بيها وتدوز لها على شعرها وكل شيء. لا، شداتها وقالت لها راه كنشوفك وتقلبي وما خصك ديري هكاك، وناضت كتعطينا الموعظة في الدروس اسيدي ديال التربية. ايه تصنتوا يا العيالات يا المقبلات على الزواج، تصنتوا يا اللي وليداتكم مازالين بيبي، تصنتوا يا العيالات الحاملات، تصنتوا لهذيك الداسره راه غتعطيكم واحد الدرس كيفاش تربيو وليداتكم. ويلي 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 فين وصلنا؟ شكون هذه اللي كتورينا كيفاش نربيو ولادنا؟ المهم هي ما بها لا تورينا لا حتى شي حاجة، هي اصلا باغا تكلاشي مرت باها. مرت باها هي نتوما شفتوا شنو قالت لها، يعني بحال بغات تقول الشبكة كتعاير الغربال، كتقول لها بو عيون كبار، يعني داكشي اللي فيك نتيا يعني اللهم ما مربياش ولا راه الخبر في راسكم، واش فهمتوا؟ وغادي يجي واحد النهار اللي غادي تعايرها بهذا المعيار هذا، ديك الخبرة وداك الشيء اللي دازت عليه وداك التخربيق وعقلتو فاش السريعة خرجت كتنخصص لابسه ال orange لابسه الليموني، وبقات تقول لكم نت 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 في الثلاثة ديال ديال ديال، وبقات كطوالها دارت مسكه في كوميره ثلاثة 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 ديال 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 الليل، ولقيت داكشي اللي كيقولوا الناس على يسرى وباها. صحيح كاين هادشي ولا ما كاينش؟ كاين هادشي ولا ما كاينش؟ كاين. ايوا غادي يجي واحد النهار اللي غادي تقولوا بدون بكاء، غادي تقولوا بالمعيور، وغتقولوا هي جالسة دايرة live ولا دايرة فيديو. وغادي تقولوا هي كتطرق وكتعطي للعاقه وكتعطي للداسره وتسمعها خلي ودنيها، وهذا الشيء غير مسالة وقت وصافي. خوتي خواتاتي، والله كنبغي نكون خفيفة على قلبكم دائما. ماذا عساني أن أقول في حقكم؟ شكرا على الدعم، شكرا على السند، شكرا على البصيمات وعلى التعاليق الزويونين. الله يخطيكم عليا، الله يحفظكم والله ينجيكم. كنقول لكم بأن غتكون مسابقة في القناة، مسابقة في القناة. يعني القوانين ديال المسابقة كيفاش وكيفاش وكيفاش، غادي تكون واحد التشجيع المتتبعين ديالي اللي صراحة ملي بديت القناة هما معايا، ملي بديت القناة هما كيكتبوا التعاليق، صار ما لقيتش باش نجازيهم، ما لقيتش باش نشكرهم، ما لقيتش. ولهذا انا عارفاهم غادي يكونوا هما السباقين، لان هما اللي كيكتبوا les commentaires، هما اللي كنشوفهم دائما، وهما اللي كنشوف اكثر عدد دايرين ديال les commentaires، بحيث ولا كيطلع لنا شكون اللي داير اكثر عدد ديال les commentaires، شكون اللي كي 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 كيشوفك كل نهار، شكون بزاف ديال الحوايج ولاو كيبانوا لنا في اليوتيوب. الحمد لله ما كانش هاد الخاصية ولات دابا، واكيد اكيد كل خديم ليه اجره كما تيقولوا، وانا ما كنعتبرهاش اجره، كنعتبرها cadeau للمتتبعين ديالي. ما نحرقش المراحل، المهم تسناو المفاجاة. خوتي خواتاتي، اللي ما مشتركش في القناة يشترك فيها فضلا وليس امرا، ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. وما تنسوش التعاليق، القليبات، الوريضات، داكشي اللي بغيتو واللي حبيتو. وكاع الا ما كنتوش مسالين خليو الفيديو يدوز وباش يطلع في محرك البحث. خليت لكم الراحة، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله ان شاء الله تعالى.